تمام 10 مساء بتوقيت أسمر المحلي. نشرة الأخبار نقدمها لكم من تلفزيون دولة إريتريا، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. إشادة بتنفيذ تعليمات مكافحة كورونا في الإقليم الأوسط. تنظيم انتخابات إدارات الضواحي في دهلك. مشتل بيت قرقيس يسهم لإنجاح التشجير. رؤساء حكومات بولندا وجمهورية التشيك وسلوفينيا في كييف. الصين تفرض إغلاقا على 13 مدينة وإصابات قياسية في الهند وألمانيا. والجيش التايواني يجري مناورات في جزيرة قبالة سواحل الصين. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. أشاد التقييم الذي أجري في الإقليم الأوسط يوم 16 من مارس بحضور رئيس مجلس الإقليم السيد أبراهام سمرة ومدراء 16 مديرية ومسؤولين آخرين، أشاد بالاهتمام لتنفيذ إجراءات مكافحة وباء كورونا عامي 2020 و2021. وقدم سكرتير لجنة العمل لمكافحة وباء كورونا في الإقليم الأوسط السيد تيدروس تخليف في التقرير الذي قدمه في الاجتماع. قدم تقريرا مفصلا على الأنشطة المنفذة من شهر مارس 2020 والتحديات التي واجهت والعمل المنفذ في مراكز الحجر المؤقتة والفحوصات على المسافرين. وذكر القيام بالمراقبة لتنفيذ تعليمات لمكافحة في المؤسسات والمرافق الخدمية والشوارع والمناسبات الاجتماعية ومعاقبة المنتهكين. وأشار إلى توزيع 2251 من الأجهزة الرقمية لفحص الحرارة للمدارس والعمل لضمان استمراريته، وكذلك اتخاذ الخطوات لتصحيح الانتهاكات ومواصلة المتابعة حتى زوال المرض. وذكر تقديم الدعم المالي والعيني للأسر المحتاجة في جميع المديريات لتخفيف المعاناة جراء المرض. وقال حاكم الإقليم الأوسط السيد فسح يحيى في ختام الاجتماع: بالرغم من الانخفاض الكبير لوباء كورونا من فترة البداية، إلا أن مخاطره لم تنتهي بعد، ويجب على جميع المؤسسات والإدارات الحكومية مواصلة المتابعة واحترام تعليمات المكافحة، ومواصلة الشعب للتعاون والتعاضد، ووضع حد للانتهاكات التي تظهر في بعض الأحيان. شهدت مديرية دهلك بإقليم شمال البحر الأحمر انتخابات إدارات الضواحي ولجان القرى في الفترة من 7 حتى 14 من مارس. وقد جرت الانتخابات في ضواحي دسي وجمهيلي ودربوشيت ونورا ودحل انتخابات 10 مدراء ضواحي ومساعديهم و30 للجان القرى. وقال مدير مديرية دهلك السيد أحمد بوكالي أن المشاركة القوية تعكس الوعي المتنامي، داعيا الإدارات المنتخبة لخدمة الشعب بتفاني وإخلاص والدفع ببرامج التنمية. وأوضح المدير التنفيذي في المديرية السيد دانيال كيداني أن أنشطة التعبئة المسبقة ساعدت لإنجاز عملية الانتخابات بنجاح. وأكد المدراء المنتخبون على العمل لإنجاح برامج التنمية. ويزاول سكان مديرية دهلك البالغ عددهم حوالي 3000 نسمة صيد الأسماك والتجارة. يقوم مشتل بيت قرقيس في الإقليم الأوسط بدور جيد لإنجاح أعمال التشجير. وأوضح مسؤول وحدة الزراعة السيد أبراهام إيوب زراعة حوالي 2400 شجرة عام 2020-2021 ب18 مؤسسة عامة وخاصة واتحادات وطنية. وقال أن المشتل ينتج مختلف أنواع شتول الأشجار، مشيدا بالمشاركة الشعبية الفاعلة في التشجير. وأشار إلى إعداد 50% من شتول الأشجار حتى شهر مارس لدعم البرنامج الموضوع لشتل 500,000 شجرة هذه السنة، ويجري العمل لإنتاج العدد المتبقي. وذكر عمال المشتل بذل الجهود للإيفاء بالمتطلبات وإنجاح حملة التنمية الخضراء.
دعا قائد الشرطة في إقليم عنسبة العقيد لبسو تسفى مريم طلاب مدرسة حقات الزراعية والفنية للعب دور رائد وواعي بهدف مكافحة الجرائم والمخالفات. وأوضح العقيد لبسو في السمينار المنتظم في 11 من مارس أضرار الجرائم والمخالفات وكذلك مخالفات المرور في أوساط المجتمع، لذلك يجري عمل حثيث وجاد لمكافحتها بتقوية المعرفة القانونية، مناشدا طلاب مدرسة حقات الزراعية والفنية لمواصلة الأخلاق الحميدة والصفات العالية التي يتمتعون بها. وذكر أن المنطقة خالية من المخالفات والجرائم، وأن ما يحدث لا يخفى عن أعين الناس، داعيا المجتمع للمشاركة الفاعلة وكشف المجرمين أمام القانون. من جهته أوضح سكرتير الشرطة الإريترية في عنسبة الرائد برهاني مبرهاتو دور المواطنين في ضمان الأمن والسلم والوئام، وكذلك احترام التعليمات والتشريعات القانونية الصادرة. وذكر الرائد برهاني أن الإقليم شهد العام الماضي 321 جريمة و2059 مخالفة و217 حادث مروري راح ضحيته 5 أشخاص وخسائر مادية بقيمة 3.5 مليون نقفة. كما ذكر وفاة 32 مواطن إثر حوادث طبيعية ومن صنع الإنسان وخسائر ممتلكاتية قدرت بأكثر من 1.6 مليون نقفة. وتشير مستندات مدرسة حقات الزراعية والفنية أنها استقبلت هذا العام 237 طالب وطالبة. نظم لقاء في مديريتي أسماط وحلحل لتقييم أنشطة التعليم الأكاديمي في النصف السنوي للعام الدراسي 2021-2022. وأوضح التقرير المقدم بأن المهام التعليمية المسيرة لتأكيد التعليم المتساوي أدت إلى ارتفاع نسبة الإناث في المرحلة الابتدائية إلى 40%، وفي المرحلة المتوسطة 36%، وفي المرحلة الثانوية 25%، فيما ارتفعت النسبة في مديرية حلحل في المرحلة الابتدائية ب1%، وفي المتوسطة ب4%، وفي الثانوية ب2%. وقدم المشاركون آراء وتوصيات بناءة أهمها دعم الطلاب الضعفاء وتجميع القرى المتناثرة وتنقيح القانون العرفي الذي كان في الخدمة في الفترة ما بين عامي 2003 و2018 في مديرية أسماط، والدفع بالدورات التأهيلية الخاصة بالمعلمين والعمل المنسق لرفع مشاركة الإناث ومنح اهتمام أكبر للبنية التحتية للمدارس. وقال مسؤول التعليم في الإقليم الأستاذ كفلاي عند ميكائيل إن عملية التعليم والتعلم لها ارتباط مباشر بالمجتمع، لذا يجب مواصلة المبادرات الفعلية الأهلية الجارية لتأمين توسعة وكفاءة الخدمات التعليمية. بدوره ذكر حاكم إقليم عنسبة سعادة السفير عبد الله موسى للدفع بالعمل الجماعي الذي يساهم في تحقيق الإنجازات وبذل جهود حثيثة لتعزيز مشاركة المرأة، مؤكدا جاهزية إدارته للقيام بكل ما يطلب منها. هذا ويوجد في مديريتي حلحل وأسماط إضافة إلى مدارس رياض الأطفال وعريوت 34 مدرسة تقدم التعليم ل 17,740 طالب وطالبة. تجري في مديرية دباروا أعمال إصحاح البيئة المجتمعية. وأوضح مسؤول المؤسسة الصحية في دباروا السيد سراك الدباس خلال تدشين إصحاح بيئة عدد من القرى، أوضح أن المراحيض التي لم تتجاوز 6% عام 2019 وصلت حاليا النسبة إلى 77%، وتنفيذ 63 قرية من جملة 82 قرية في المديرية برنامج استخدام المراحيض. وذكر مسؤول الصحة العامة في الإقليم الجنوبي السيد كيداني مسفن أن نقص النظافة سبب 80% من الأمراض المعدية، وأن النظافة المجتمعية لها دور في هذا المجال. وأشاد مدير مديرية دباروا السيد فروانجيل طغلا هيمانوت بالجهود المبذولة لإنجاح برامج الإصحاح البيئي.
مشاهدينا، نشرتنا لا زالت مستمرة من الفضائية الإريترية، لكن بعد الفاصل. أهلا بكم. على الصعيد العالمي، وصل رؤساء حكومات بولندا وجمهورية التشيك وسلوفانيا العاصمة الأوكرانية كييف بصفتهم ممثلين عن المجلس الأوروبي حسب ما أعلن رئيس وزراء بولندا. وتوجه المسؤولون الأوروبيون إلى كييف كممثلين عن المجلس الأوروبي، وأشار البيان إلى أن هدف الزيارة هو تأكيد الدعم المطلق من جانب الاتحاد الأوروبي بكامله لسيادة أوكرانيا واستغلالها، وتقديم حزمة واسعة من الدعم للدولة والمجتمع الأوكرانيين. هذا وقال الرئيس الأوكراني فلوديمير زيلينسكي إنه يجب أن نعترف بأن أوكرانيا لن تتمكن من الانضمام إلى حلف الشمال الأطلسي الناتو، في حين أن هذا الملف هو أحد الأسباب التي قدمتها روسيا. وقد صعد الرئيس الأوكراني فلوديمير زيلينسكي من انتقاداته لحلف الشمال الأطلسي، وشكك في التزام الحلف بالمادة الخامسة من فقرة الدفاع الجماعي في معاهدة تأسيس الحلف. فرضت الصين إغلاقا شمل عشرات الملايين في أنحاء البلاد مع تفاقم موجة العدوى بفيروس كورونا المستجد كوفيد-19 وتسجيل رقم قياسي في عدد الإصابات اليومية، في حين سجلت الهند وألمانيا بدورها أرقاما قياسية في عدد الإصابات. وأعلنت بكين تسجيل 5280 إصابة جديدة، أي أكثر من ضعف العدد المسجل في اليوم السابق، في ظل تفشي مقلق للمتحور أوميكرون في أنحاء البلاد. وبات 13 مدينة على الأقل خاضعة لإغلاق شامل، بينما فرضت تدابير إغلاق جزئية على عدد من المدن الأخرى، علما أن البلاد سجلت حوالي 15,000 إصابة هذا الشهر. وفي الهند أعلنت وزارة الصحة ارتفاع إجمالي الإصابات إلى 43 مليون حالة بعد تسجيل 2568 إصابة جديدة. وفي ألمانيا سجلت السلطات ارتفاعا قياسيا في معدل الإصابات الأسبوعي، وذلك قبل أيام من تخفيف مزمع لقيود مجابهة الجائحة. تجري تايوان تدريبات عسكرية على منطقة استراتيجية قبالة سواحل الصين بعد رفع مستوى التأهب في أعقاب الغزو الروسي لأوكرانيا. وأجرت الدولة الجزيرة تدريبات بالذخيرة الحية في جزيرة دونغين قبالة ساحل مدينة فوشو الصينية وفقا لرويترز. وتقول وزارة دفاعها إن التدريبات ليست سوى روتينية، ومع ذلك تأتي تدريبات وسط مستوى التأهب مرتفع بعد الأزمة الروسية الأوكرانية قد تلاحق بيجينغ تايوان في نفس السياق. ولم تبلغ تايوان عن أي أنشطة غير عادية من قبل بكين منذ بدء حرب أوكرانيا. الخبر الأخير في هذه النشرة: شاءت الصدف أن تتكرر حادثة جنوح سفينة الشحن إيفران جيفن في قناة السويس في نفس الوقت من العام، والشركة نفسها ونفس الاسم تقريبا. وذكرت قوات خفر السواحل الأمريكية بأن سفينة الحاويات إيفر فرورود عالقة حاليا في خليج تشيسابيك الذي يقع بين ولايتي ميريلاند وفرجينا. ويأتي هذا الحادث بعد مرور عام تقريبا على إقلاع سفينة أخرى تشغلها نفس الشركة قناة السويس عندما علقت هناك ل6 أيام. وذكرت وكالة رويترز أن الشركة المشغلة لسفينة الحاويات العالقة بأمريكا هي إيفر جرين البحرية التايوانية، التي تدير أيضا سفينة تحمل اسم إيفر جيفن، وعلقت في قناة السويس خلال مارس 2021. نهاية النشرة، إليكم أبرز العناوين.
إشادة بتنفيذ تعليمات مكافحة كورونا في الإقليم الأوسط. تنظيم انتخابات إدارات الضواحي في دهلك. مشتل بيت قرقيش يسهم لإنجاح التشجير. رؤساء حكومات بولندا وجمهورية التشيك وسلوفينيا في كييف. الصين تفرض إغلاقا على 13 مدينة وإصابات قياسية في الهند وألمانيا. والجيش التايواني يجري مناورات في جزيرة قبالة سواحل الصين. انتهت النشرة، شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.